صباح الخير خوتي وجميع المشتركين تاعنا، مرحبا بكم على قناة ورثات. القناة تاعكم معروفة بمراقبة حالة الأجهزة وتطويرها ومراقبة عالم السات بجميع أشكاله. البارح درت لايف لو 7 جونفي 2020. درت ان لايف كونسيرنون البروبليم اللي راه واقع في أجهزة الإيكون افيك لو مينو كلاسيك. الميني كلاسيك اللي هي بار اكزومبل الروك برو، الفوغ برو، الفوغ ملتي ستريم، الفوغ 1، الاي 30 اي 30 اي 30 اي 30 ايب. كامل هاد الاجهزه بهذا المينو اللي راكم تشاهدوا فيه الان، هذه تعتبر من ماشي اجهزه قديمه، ماشي دي زونسيان ديمو، ولكن افيك مينو كلاسيك. يعني المينو كلاسيك ماشي الاندرويد. il y avait un problème تاع الدانيير ميزاجور اللي خرجت لو 4 جونفي 2020. كي ديرها طلع لك مشكل، طلع لك واحد المشكل. راح ندير لكم الصور تاعه الان بعد بعد تشوفوهم الان. سي بور سا درت ستاتيو، درت ستاتيو ايير اي افونتيير و في لاباج وفي الجروب. سي انتردي ما ديروهاش باسكو راح تدي لكم هذا البروبليم اللي شفتوه معنا في لي فوتو، طلع لكم ايكران نوار في الجوجل. انا واش درت بالامس؟ درت اللايف هذاك، ولكن اضطريت باش نسوبريميه لانه صارت لي واحد المشكله تاع حقوق النشر، لانه راني مستعمل سونري دو تليفون وعيطوا لي التليفون هذيك ديت عليها انذار تاع حقوق النشر. سي بور سا عذرا اني سوبريميته، ولكن راح ديطاي لكم في هذا الفيديو كيفاش ديروا. خوتي اللي راه انا البارح واش درت ان كود تيست في جوجل، راهو توجور فاليد عندي، راح نخدم به ونجربوا اسكو راهو مارش او نو في هاد الجهاز هذا، بلي راهو بلا ميزاجور شويه قديمه. انا البارح كانت تحديث تاع اوت، الان راني درت تاع نوفمبر. نديرو فيرسيون ونشوف. فوالا كيما راكم تشوفوا لا فيرسيون 11 13 11 2019، يعني لا ديرنيير ميزاجور اللي خرجت في 2019. اللي خرجت في 2020 نقول لكم نعاودوها، سي انتردي باش ديروها باش ما توقعوش في الخطا. واللي دارها سي لي كان كي في سيت ميزاجور tu peux sortir de cette mise à jour. Juste tu viens vers moi et tu me donnes ton email, ou là je te l'envoie par email, ou là je t'envoie le lien de téléchargement directement, il n'y a pas de souci. مرحبا بكم. ou là tu vas sur le ecom.bz, c'est le site officiel تاع les mises à jour concernant les produits Ecom. هذا هو. الوغ نجيو ميزاجور. انا هنا ما راهش يطلع لي لا دانيير ميزاجور بور فيغ ان اساي. نديرو لنا تيبغريد باسكو هادي ما راهش تطلع، الحمد لله ما راهش تطلع عندي انايا، ولكن اللي راهي طلعت عنده ولا طلعت ما ديروها، سي با لا بين دو فيغ. وحتى اللي داروها يقدروا يخرجوا منها. انا قلت لكم بلي يقدروا يخرجوا منها بتحميل ميزاجور القديمه. يقدروا يديروا تاع دو موا دو اوت ولا لو موا دو نوفمبر. الوغ نمشيو لأ بي بي اس ديريكتومون ونجربوا الجوجل. فوالا لو جوجل. الوغ فوالا لو جوجل il marche maintenant normal tranquille. كاين برك حاجه وحده راح ننبهكم ليها بليزيور. كاين واحد سقساني و جو سي با اسكو بالك نتوما لو ماركيتوها ولا نو. هنايا في لا ليست تاع الوغ فوالا راه مارش. قلت لكم راه ماركيت حاجه بلي قلعوا القنوات الصوتيه. هذا هو. يعني خوتي اللي راه عنده اشكال في الجوجل في لونسيان في لي ديمو مينو كلاسيك، واش يدير؟ يمشي لايكون بوان بيزاد يشوف الديمو الكومباتيبل تاعه، تيليشارجي لا ميزاجور. الوغ هذا هو. الوغ كي اون سو بروبليم هذا واش يديروا اون نونسيان فيرسيون تاع نوفمبر دو موا دو اوت بور ريغلي لو بروبليم هذا.
يدير جوست من بعد pour كي دير هاد لا ميزاجور tu vas sur je vais sortir les هنايا رايح نجرب الفيو دي نورمالمون ما راهوش مارش نجربوه اسكو راهو مارش عندي هنا نو ما راهش يطلع الفيو دي يعني توجور كونفيرمي الفيو دي ne marche pas sur les démos menu classique هذا راهو الوغ اللي يديروا لونسيان اللي يديروا يردوا الديمو تاعهم افيك لونسيان فيرسيون واش يديروا ها هي سي بون انا توجور تعرفوا كيفاش نديروا ميزاجور اللي تيليشارجيتو لو فيشي لو فيشي خوتي il faut يكون ليكستونسيون بوين بين راح نوريها لكم هنا كي ندخل يو اس بي انا باغ اكزومبل راني درت الميزاجور هنايا صافي يكون بوين بين ما يكونش بوين بين ما يقراش الديمو ديالو شكونو في الصور ديروها انا رايح نولي نديرها هادي وهنايا عندك كات ايطاب تاع الميزاجور il faut pas toucher pendant la ميزاجور ني كوموند ني ديمو لا تطفى عليه نو كوب با الكتريسيتي حتى يوصل كاتريام ايطاب اللي هي ريديماري لو سيستيم كاين دو ميثود كاين دو كا في هاد كاين اللي عندهم لابونمون دوريجين اللي تجي في الادريس في الكود تجي في الكود تجي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هذيك تجي فيه هذيك توجور راهي عندها لابونمون دوريجين اللي جات معاه في دي الديبي اوكي هذوك واش يديروا رايح كي يكمل الجهاز كي يروديماري الجهاز راح نوريكم واش يديروا هذا الجهاز تاعنا راه روديماري الوغ اخوة تاعنا اللي عندهم جو ريبيت الاخوة تاعنا اللي عندهم ديمو راه عاد فيه لا فاليديتي تاع اللي جات فيه 2 ans يعني هنايا كي غادي يجي الاي بي بي اس يجي سور جوجل يعصر لو بوطون روج هنايا ما يطلعلاش هذا لو كود هذا يطلع له لو 1 2 3 4 حتى لو 9 اوكي كي يعني هذاك هو اللي عنده لابونمون واش يدير حاجه سهله معاه فوالا يجي باش يفيتي كامل لي بروبليم يجي يدير انستالاسيون باغ ديفو يدير اول ويدير 4 ويدير وي ويخليه ريديماري اوكي هذا واش يدير من بعد دوك نوريكم ثاني دوزيام شوز فوالا الديمو تاعنا ريديماري الوغ خوتي كاينه حاجه وحده اللي عندهم كيما قلت لكم اللي عندهم الجوجو توجور فاليد افيك لابونمون اوريجين سما عندهم هنايا 1 2 3 4 في اكتيف كود عندهم 1 2 3 4 واش يديروا دركا كيما قلت لكم يديروا فالوريزين ومن بعد يجوا هنا يديروا بوطون ريستور بالبوطون روج ويديروا كونيكت اوتوماتيكمون يقلع الوغ لو كا تاع لي جون اللي ما عندهمش لو كود اللي عندهم كود دو رينوفلومون كيما انايا ندير كود تاع ان جورني تاع نهار تيست واش يدير ريستور ويولي يدخله يكون حافظه يكون اونجستريه كيلكو بار اوكي يكون اونجستريه ومن بعد يدير ريستور يفاصالو ومن بعد يدخل لو كود نورمال هذه هي لا بون ميثود الوغ كونكلوزيون تاع هذا الفيديو خوتي نقول لكم دركا كونكلوزيون نقول لكم واش درنا الفيديو هذا واش درنا البارح درت ان لايف بور تيستي واحد البروبليم اسكو سا مارش با في لي اونسيان في لي ديمو افيك ميني كلاسيك دو ايكون اللي هما اي 30 اي 30 بلس اي الروك الفوغ ملتي ستريم الفوغ برو الاي 30 اي 30 اي كامل هادو يافي ان بروبليم ابري لا ديرنيير ميزاجور تاع لو 4 جونفي تطلع افيك ناتيف جريد كي ديرها لاباج تطلع لكم كي وريتكم في لي فوتو من قبل ما نبداو نديطايو هذيك هي البروبليم يطلع لا سوليوشن درنا البارح ودرناها ميم في هذا الفيديو درنا اون اونسيان فيرسيون
خوتي اللي سي لي كيكان كي بوزوان اونسيان فيرسيون دو نيمبورت كال ديمو واش يدير، سوا يمشي لايكون بوان بي زد، سوا يمشي سوا يجي يبعث لي ايميل تاعو نبعث له لو فيشي ماشي مشكل خوتي. يديرها في الديمو تاعو كيما درنا كوم تاع في لا ميزاجور كيفاش درنا، بصح خص تكون كي دير الفيشي في اليو اس بي خص تكون بوان بين بوان بي اي ان. هذا هو. الوغ هذا هو درناها وريتكم كيفاش باش ديرها، ومن بعد كي تكمل اللي عندها الديمو اوريجين جات فيه لابونمون تاعو دوريجين 2 زون مازال ما كملتش، واش يدير فالوريزين من بعد لا ميزاجور، من بعد يدير ريستور، ومن بعد يدير كونيكت سي بون. راهو قلع له. ولا كان عنده رينوفلو مو كود جديد واش يدير ريستور ويولي يدخل لو كود تاعو ويدير كونيكت. اوكي ما علينا، غير نقول لكم السلام عليكم خوتي، لا فيديو لاحق باذن الله، ومرحبا بكم. وما تنساوش ابونيو معنا ويوصلكم كل جديد باذن الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. Thank you,